Wings of fire. Wings of fire. السلام عليكم. معكم احمد محمود من قناة وينجز اوف فايلن. هنشرح في الفيديو ده 5 طرق مختلفة لكتابة دليل المقام العربي. طب ليه مش المقام الغربي؟ المقام الغربي موجود بشكل طبيعي جوه سبيليوس. بتلاقي الدليل يا دي زد بس يا بي مولات بس، وده سيستم يعني موجود جوه سبيليوس بشكل طبيعي. انما المقام العربي مش موجود الدليل بتاعه بشكل طبيعي جوه سيبيليوس. فبالتالي والدليل العربي فيه ميكس بين علامات مختلفة، بين ديزات وبيكارات وبيمولات ونص ديز ونص بيمول، فبالتالي بتبقى ليلة. فتعالوا نشوف بنعملها ازاي. اول طريقة خالص انا هختار مقام نوع اثر عشان عندنا مي بيمول فا دييز سي بيكار ولا بيمول. اول حاجه لو انت بتعزف اصلا على الكيبورد ميوزيكال كيبورد بتاعك، الاورج يعني بتاعك، هنختار ايقاع نبتدي نكتب. ده مقام ال النوع اثر. مقام النوع اثر عندنا مي بيمول فا دييز لا بيمول سي بيكار. ان العلامات تبقى موجوده عندك في الطريق كده بتبقى مناسبه لما تكون بتعمل ميدي فايل، فبتنفذ اغنيه بتعزف. انما مش مناسب للقرايه للعازفين. الدليل هو نوع من انواع اختصار العلامات التحويل دي كلها، وحطها في اول السطر عشان تبقى اختصار للعازف انه يعرف العلامات اللي هتفضل شغاله معاه طول اللحن. فهنحط الدليل. الطريقة التانية ان احنا بنحط اقرب دليل غربي وبنحط علامات التحويل في الطريق. الدليل بنجيبه من هنا من كي ساينتشر، اقرب دليل غربي مي بيمول ماجير 3 بيمول. لما حطينا الدليل هنا بيغير لنا الدليل طول اللحن بعد كده. وبيعمل لنا علامة تحذير في السطر اللي قبليه للعازف، عشان العازف هو ماشي يعرف ان حصل تغيير في الدليل. طب احنا هنا ده مش اغنية، احنا هنا بنكتبهم زي تمرين 1 2 3، فمش عايزين العلامة التحذيرية دي. طب نعملها ازاي؟ نتأكد الاول ان مفيش حاجة selected، وبعدين نختار key signature more option 3 بيمول ونضغط على هايد. هتلغي العلامة التحذيرية اللي موجودة. هنيجي نحط الدليل هنا، الماوس بقى لونه ازرق. اول ما نحط الدليل هنا مبقاش فيه علامة تحذيرية هنا، والدليل شغال من اول هنا واحنا ماشيين. طيب تعالى نختار نكتب ادي دو. المي بقت موجودة بشكل طبيعي. هنكتب الفا دييز اللي هي مش موجودة في الدليل، اللا بيمول موجودة في الدليل، السي بيكار بقى عندنا. وندوس سكيب مرتين عشان نطلع بره نمط الكتابة. نضغط على علامة 2 دي نحطها هنا. دايما الاشكال بتتغير، بتبقى لينكد للنغمات، فلما بيتغير اماكن النغمة الاشكال دي كلها اماكنها بتتغير. هنلاحظ هنا الدبل بار شكله اتغير هنا فوق. لما حطينا الدليل غير الشكل الدبل بار. لو عايز ترجعه تاني اشر عليه من بار لاين وهات فاينل، فبقى عندنا رجعنا شكله زي ما كان. طيب دي اقرب طريقة صحيحة، ودي اللي دايما بتكتب بيها. سواء الطريقة دي او الطريقة دي ليها ميزة ان انت بتقدر تعمل ترانسبوز للحن. يعني اللحن ده لو ترانسبوز بالعربي بيتقال عليه كلمة تصوير. التصوير هي انك بتنقل اللحن على طبقة تانية بنفس ال الابعاد. يعني احنا لو جينا سمعنا كده،
تعال احنا هنا لو الجزء الاولاني ده احنا عايزين نصوره اللي فوق، هتقول له من نوت انبوت ترانسبوز، هنصوره هيبقى على لتانية كبيرة صاعدة مثلا، هتقول له ترانسبوز باي انترفال اب ميجر سكند، يعني تانية كبيرة صاعدة، ونقول له مش عايزين دبل شارب. نيجي نسمع هتبقى نفس مقام النوع اصلا بس من الري. فاحنا هنا بقى عندنا ترانسبوز صحيح. ندوس اندو عشان نغير الكلام ده. نرجع تاني بقى. اول طريقة ان احنا بنكتب العلامات في السكة. تاني طريقة ان احنا بنحط اقرب دليل غربي و بنحط علامات التحويل في السكة، والطريقتين دول بينفع معاهم الترانسبوز. تالت طريقة ان بنخلي في ناس بتبقى عايزة المقام كله بعلامات التحويل المختلفة بتاعته مكتوبة هنا اهوت. طيب هنيجي للكي ساينتشر، نقول له مور اوبشن، وهنخليه نو كي، وهندوس هايد عشان ما يظهرش علامة التحذير. ايه السيمبلز اللي احنا هنحطها؟ هنحط كل علامات التحويل اللي كانت عندنا دي، الاربع علامات تحويل دول في الدليل بس كسيمبلز. سيمبلز الاختصار بتاعها حرف الزد، هي في نوتيشن سيمبلز اهي، بس انا لو ضغطت زد هيتفتح لك النوتيشن على طول. عشان ما تقعدش تسكرول كتير وتدور على علامات التحويل. علامات التحويل بالانجلش اسمها accidentals. هتضغط على all اللي فوق دي وتختار من هنا accidentals، تطلع لك علامات التحويل. هات اول علامة اللي هي natural وتضغط هنا على نغمة سي، بقى عندنا سي بيكار. بس دي طبعا مش نغمة، دي مجرد حاجة زي صورة زي كتابة، ما بتأثرش على النغمات. هنضغط تاني زي او زد، حرف زد، ونروح نجيب علامة البيمول سي، بعدين المي بيمول، وبعدين زي مي بيمول تاني، نحط اللا بيمول. هنا في النط ده اللي بيحصل ده بسبب حاجة اسمها ماجنتيك لاي اوت. الماجنتيك لاي اوت بتمنع ان النصوص بتخبط في بعضها، فانت هتقشر على اول علامة وتاني وتالت، ودوس كنترول وتاني وتالت علامة ورايت كليك، ماجنتيك لاي اوت اوف. خلاص هنختار السي ونحركها في مكانها، المي ونحركها في مكانها فمش هتنط معانا، اللا بيمول نحطها في مكانها، ويفضل معانا الفادييز زد او زي شارب نحطها على الفادييز. بقى عندنا هنا كشكل، عندنا شكل دليل عربي مكون من رموز. تيجي نحط النغمات، طبعا الرموز لانها محطوطه دلوقتي، دايما لما نيجي نحط رموز نحطها بعد النغمات مش قبل النغمات، لان الرموز بتبقى لينكد قلنا للنغمه، فلما بتحط نغمه بتحرك الرموز يمين وشمال واماكنها بتختلف، وده عيب الرموز او السيمبلز. لو جينا حطينا هنا دو، شفت الشكل عامل ازاي؟ مش هنكتب لا بيمولات ولا ديزات، هنحمل سلم عادي. خلاص هنسحب دو دي كده، هنزقها هنا كده شوية، نجيب التلاتة نحطها هنا والشكل نحطه هنا، ونقشر على الأربع علامات دول كنترول عشان نسلكتهم كلهم، وادي الشكل. بقى عندنا شكل مختلط لدليل. ده ما هتلاقوه في بعض كتب تعليم الشرقي، و في بعض المؤلفين بيحبوا يكتبوا بالطريقه دي، بس العازفين ما بيفضلوش الطريقه دي. عيب الطريقه دي انها طبعا غير معزوفه. انت هنا عندك
سلم طبيعي خالص دو ماجير، لان العلامات دي كلها مجرد شكل. طيب، طب لو حاولت انت عايز تفضل على هذا الطريق، ومش مش مهمك الطريقه السمعيه، بس عايز السيمبلز دي تتهندل او تتعامل انت معاها بشكل الطف شويه، فهننشئ دلوقتي سيمبل مكون من الاربعه، سيمبل واحد مكون من الاربعه سيمبلز دول، وبالتالي يتحركوا كلهم كوحده واحده. ما تحتاجش ان انت تدوس اول واحده وتدوس كنترول واتنين تلاته اربعه، لا، تبقى انت بتكوبي الدليل الجرافيك ده مره واحده، بتعامل معاه لانه وحده واحده، فتقدر تحطه في اول كل سطر براحتك. احنا لو جينا هنا، تعالى الاول هندوس اول نغمه وندوس كنترول وبقيه النغمات وندوس ار. احنا كده طبعنا كل النغمات دي تاني هنا، خلاص. فاحنا حطينا النغمات الاول قبل ما نحط السيمبل، وندوس اسكيب مرتين عشان نتاكد ان احنا مفيش اي حاجه مختاره او سيلكتد. وهنيجي لعلامه السهم اللي تحت سيمبلز ده، نضغط عليه وهننزل تحت خالص، تلاقي فيه يوزر ديفايند. اليوزر ديفايند هنضغط على واحد وهنقول له نيو عشان نعمل واحد جديد. هنحط هنا كل العلامات. اول علامه كانت عندنا البيكار اهي محطوطه، والنقطه الحمراء دي هي النقطه اللي هيبتدي منها البتاع، هنسيبها زي ما هي. هنقول له اد، هيضيف لنا علامه تانية. هنروح نجيب له البيمول. طبعا احنا بيمول دي عايزينها فوق على المي، هنفضل نطلع لفوق لغايه ما تبقى عند المي كده، ونحولها كده لغايه ما يبقوا الاتنين جنب بعض مسافه صغيره قوي كده. هنضيف، نتاكد ان احنا سيلكتد للفلات ده، نقول له اد تاني وهنختار فلات كمان برضو، وننزل بيه لتحت عشان يبقى الله بيمول. وبعدين واحنا متاكدين ان احنا هنا على الفلات، اد تاني ونروح نختار الشارب او الديز. كده احنا ظبطنا شكل الدليل. عندنا دليل كله عبارة عن واحدة واحدة، هنقول له اوكي، هنلاقيه بقى موجود عندنا هنا كلوز. مجرد ما هتضغط الزد، وبعدين بعد الزد هتختار من الاكسيدنتالز اللي فوق، بدل اكسيدنتالز هنجيب من يوزر ديفايند، هتلاقي النيو سيمبل اللي احنا عملناه، هتختاره تحطه هنا. لو عايز تحط الدو تحت الدو اهو، بس هنا ده كله بقى وحدة واحدة، انت بيتحركوا كلهم كوحدة واحدة. ودي برضو عيبها الطريقة دي، انت ميزتها عن الطريقة اللي فوق انك بقى عندك السيمبلز جاهز، بتاخده مرة واحدة. الدليل كله مجرد ما بتحطه في مكانه بقى كل الدليل المختلط ده وحدة واحدة، خلاص. في طريقة ثالثة، هي احنا هنختار كل الكلام ده، هندوس ار ريبيت، هناخد كوبي من ده. انت عايز دلوقتي تبقى العلامة مختلطة كده ولكن تسمع صح. هنا انت مش هتسمع صح، انت هتسمع هنا ماجير عادي لان دي العلامات دي جرافيك. طب احنا عايزين نسمع المقام هنا صح، رغم ان الدليل مش
مش مؤثر، ده مش دليل حقيقي. هنيجي هنا للمي نعمل بيمول، وللفا ديز، اشر على كل نغمة، واضغط المفتاح اللي بيعدل. لو عايز تعرف المفاتيح دي هي نفس المفاتيح بتاعت الكيباد بتاعت الكمبيوتر بتاعتك. وشوف ازاي تبدأ في سبيليوس، الدرس اللي فات هتلاقي ده موجود فيه. احنا كده بقى عندنا العلامات، بس طبعا شكلها مش مقبول ان يبقى في مقام الدليل موجود هنا اهوت ومكتوب تاني مرة جوه. فهنخفي علامات التحويل ديت. هتقشر، دوس كنترول اشر على كل علامات التحويل بس، ورايت كليك شو اند هايد، بقت مخفية. تيجي نسمع. طيب، ميزة الطريقة دي ان انت سامع صح، وهتنفعك بعد كده في الترانسبوز. يعني انت لما هتيجي ترانسبوز اللحن ده هيترانسبوز معاك صح، بس هتبقى انت لازم تبقى عارف كجرافيك انت كنت حاطط ايه الدليل بتاعك، وتغيره لجرافيك دليل خالص تاني خالص بيتناسب مع الترانسبوز اللي انت عملته. هم دول الخمس طرق. طب واحد، تعال نشوف مقام البياتي. هل الطرق دي تنفع مع البياتي؟ يعني احنا هنا شفنا ان اكتر طريقتين ممكن تستخدموا هي طريقة اقرب دليل غربي، دي اللي بتتكتب دايما اقرب دليل غربي وعلامات التحويل في السكة، دي تنفع مع النوع قصر. في البياتي شوية ممكن ما تبقاش مقبولة. يعني دليل البياتي المي نص والسي بيمول. تعال اقرب دليل غربي اللي هو، تعال نحطه اقرب دليل غربي اللي هو 2 بيمول. تعال اول مور اوبشن 2 بيمول، سوري انا اسف، مور اوبشن 2 بيمول، ونضغط على هايد عشان ما يعملناش العلامه التحذيريه. دي الطريقه رقم اللي تبعناها في رقم 2 فوق، اقرب دليل غربي، وهنحط العلامه في التحويل في السكه. ادي ري والمي سيكا، هنجيبها من اخر هنا تاب. ادي شكل علامة البياتي. ده بيبقى شكل، رغم انه يعني طبعا القاعدة ان رقم 2 هي اصح طريقة للكتابة، بس في مقام زي البياتي ما بيبقاش مقبول ان احنا نكتب بره كده وجوه العلامة في السكة. فاحنا بنبقى محتاجين دايما العلامة هنا على الدليل. فهنعمل ايه؟ هناخد هنا الطريقة رقم 5. هنضطر نستخدم الطريقة رقم 5 اللي كانت ممكن بتبقى مش مقبولة في مقام النوى أثر، هتبقى معانا مقبولة هنا هو في مقام البياتي. وهي ان احنا نكتب اقرب دليل غربي ونحط عليه عشان تبقى السبيسنج دي مظبوطة. هنعمل يوزر ديفايند للسيمبلز، نحطها فوقيها، و ونخفي العلامات زي ما كنا خافينها هنا اهوت. فنقدر نسمعها ونقدر نترانسبوزها ويبقى شكلها مقبول من حيث قواعد الموسيقى العربية. يعني لو جينا هنا وجينا يوزر ديفايند نيو، هنسمي نيو سيمبل بياتي مثلا، وهنيجي هنا هنختار سي بيمول، نقول له اد، ومن هنا هنختار ربع تون على طول مي نص بيمول. احنا اوريدي اللي حضر درس السيكا عارف ان احنا قلبين شكل النص بيمول للبيمول المشروط، فانت مش محتاج تعمل بيمول وعليه شرطه، هي اوريدي معموله عندك اهو. هنروح بس كده اهوت ونطلع لفوق. طبعا احنا مش عارفين المي فين بالظبط بالنسبه للشكل هنا، هنقارنها دلوقتي ونعدلها. هنقول له هنا اوكي كلوز، هندوس حرف الزد. احنا اوريدي جايبين اليوزر ديفايند
هنضغط هنا اهي، ونقفل الماجنتيك لاي اوت عشان ما تنطش معانا، وبالاسهم يمين شمال نبتدي ايه نروح معاها نشوفها جايه عليها مظبوطه ولا لا. عشان نبقى مور اكيوريت هنعلي من تحت من هنا الماجنيفيكيشن، نضغط هنا نبتدي بنحرك الاسهم، نظبط السي على السي اهم حاجه، واحنا بعد كده هنظبط المي عليها من هنا. نضغط تاني، ننزل تاني لليوزر ديفايند، نختار البياتي، نقول له المره دي اديت، العلامه محتاجه تروح يمين شويه. سوري، هنضغط الاول على الكوارتر فلات، محتاجه تروح يمين شمال شويه، وتطلع فوق واحده، نقول له اوكي، بقت اقرب. ايديت تاني، عايزه تروح شمال محركه كمان. كده الشكلين بقوا متطابقين على بعض، نقول له اوكي. كده بقى عندنا نرجع تاني للماجنيفيكيشن العادي. كده بقى عندنا الدليل دليل بياتي خالص وماشي معانا. تعالى نكتب البياتي، وهنا ده نص بمول، وتعالى كمان نعمل تحت نغمات تانية. مثلا دوبل كروش، خلاص. هنظبط ده على مكانه، نعمل ماجنيفيكيشن، هنظبطه في مكانه. مجرد ما انت ظبطته في مكانه كده، ارجع تاني بالماجنيفيكيشن، خد منه كوبي، هو دلوقتي لينك للنغمه دي، فالمسافه بينه وبينه محفوظه. فانت مجرد ما تاخد منه كوبي، تضغط على النغمه اللي في اول سطر بعديها وتدوس بيست، بيجي هنا في المكان مظبوط. فانت مش هتتعب كتير في الاماكن بتاعتك. بعد ما تكتب كل الكتابه بتاعتك، بتقدر بعد كده تظبط اماكن الحاجه بتاعتك. طبعا دي المفروض هتبقى مي نص، هو هنا خلاها لان دي في مازوره جديده، فاعتبر ان انت هنا كنت مي نص، ودي مي بيمول لان هي اصلا في الدليل مي بيمول، احنا مخلينها جرافيك مي نص، فانت لازم هنا دي تخليها نص، ودي هنا برضو مي نص، كل الميهات نص هتعلمها لان هي في الدليل مش سيكا. بس احنا عشان تتعزف وبعدين نقشر عليهم ونعمل لهم هايد. تعال عايزها تسمعهم، قشر على كل الموازير اللي فيها سيكا باللي فوق كمان، ومن قائمة بلاي بلجنز كوارتر تون بلاي باك، نسمع. وزي ما احنا شايفين السامبلز مشكلتها معروفة ان الاماكن بس بتاعت الحاجات بتتغير، فانت لازم تحط السامبلز بعد ما تحط النغمات. و شفنا الطريقة دي على البياتي، والطريقة التانية على المقام النوى أثر. النوى أثر كان أحسن حاجة بالنسبة له، بتكتب أقرب دليل غربي وتحط علامات التحويل في السكة. في مقام البياتي ما كانش مقبول ميوزيكالي شوية،
في ان انت تحط الدليل الغربي والعلامة في السكة، فكان لازم تعمل جرافيك بالطريقة رقم 5، ان هي تحط السيمبل جاهز والعلامات تبقى مخفية. لو انت حابب بعد كده تعمل ترانسبوز لازم تاخد بالك من انت عملت ترانسبوز او تصوير في انهي درجة، والدليل الجديد اللي هيبقى جرافيك معاك ايه. بس العلامات طول ما هي مخفية كصوت هتفضل موجودة صح. طب انت لو عايز تظهر المخفية دي من فيو hidden objects، هتظهر لك كل الحاجات المخفية، سواء دي هنا الميدي نوتس، التكست ده الميدي نوت عشان يعمل لك يعزف لك يسمعها لك، يسمع لك السيكا، او النغمة نفسها تلاقيها بهتانة كده رصاصي بهتان. كل النغمات المخفية هتبقى باينة، حتى العلامات المخفية التحذيرية بتاعت الدليل موجودة قدامك اهي، وتقدر تفتح وتقفل العلامات المخفية دي. يا رب يكون الدرس ده كان مفيد بالنسبة للناس اللي بتدور ازاي تكتب بالشرقي بشكل حلو وفي نفس الوقت يبقى مظبوط ويبقى سهل عليهم يعملوا ترانسبوز بعد كده. اعمل سبسكرايب لو الموضوع عجبك، وعرف صحابك كلهم بالمعلومات دي. Have a nice day. باي باي.